كنت عاوزك تبقى موجود يا علي علشان تبقى شاهد عليهم. شاهدوا على مين؟ عليكم انتوا الاثنين. انا ما غلطتش غير لما هم غلطوا. الصراحه بابا التطور حصل منهم الاول. حتى لو ده اللي حصل يبقى ده رد فعلهم كده؟ تكسفوني وتصغروني ليه؟ انا عملت لكم ايه؟ دي المره الوحيده اللي قلت لكم تعالوا نخرج سوا علشان نعرفكم على ستي انا. انت ايه يا بابا؟ ها؟ تحب اكمل واقول انا؟ يا بابا ده عبيط بيقول اي كلام. ده بيقول ان حضرتك اخدتنا النادي نقابلهم عشان قال ايه عايز تتجوزها. قلت له انه بيقول اي كلام. يا ابني ابوك استحاله يعمل كده. ليه استحاله يا علي؟ يا ابني عيب عليك. ازاي يعني يا بابا الكلام ده؟ هو ايه اللي ازاي؟ ايوه انا عايز اتجوز انا وناديه. ايه بقى المشكله من وجهه نظر حضراتكم؟ نعم انت بتهرج. انا مش بهرج يا علي، ولو عايزين نكمل كلام تختاروا طريقه غير دي. ايوه انا حبيت زي اي انسان ما بيحب، زي اي حد فيكم ما بيحب. ما انا عشت السنين اللي فاتت دي كلها لوحدي علشانكم، في الوقت اللي كان ممكن افكر في نفسي زي اي راجل طبيعي. ما فكرتش غير فيكم. انتوا على طول رقم واحد في حياتي. بعد ما ابوكوا سابنا انا اللي شلته وكبرته وربيت. حسن الراجل الوحيد اللي حسيت انه حاسس بنفس احساسي، شايل نفس الهم ونفس الحمل. وقبل ما افكر في نفسي فكرت فيكوا انتوا الاول، هل اقدر استأمن الراجل ده على بناتي ولا لا؟ ولقيت ان هو قد المسؤوليه. الرجوله يعني مسؤوليه وحمايه، عارف يعني ايه بيت وعيله. هو كمان جه على نفسه عشان خاطر ولاده زي ما انا عملت بالظبط. ما هي الرجوله مش بس اللي مكتوب في البطاقه، ما انا قدامكم راجل اهو. مش جه الوقت ان انا احس فيه ان انا ست عايشه مع راجل محترم قادر ياخد باله مننا، نحس معاه بالامان واقدر اعيش معاه بقيت عمري. عاجلا او اجلا هتتجوزوا وتسيبوني، وساعتها هبقى عايش لوحدي. انا مش بشحت موافقتكم، انا ياما شحت حبكم بحاجات بعملها علشانكم وهفضل اعملها. احنا زي ما احنا، كل الحكايه ان هيزيد عليكم ايه؟ تخلي بالها منكم واخوات ليكم. هو اللي انا اعرفه ان البيت ده كده كده لازم يتباع، سواء بنينا بقى ما بنيناش. هو كده كده لازم يتباع بعد عمر طويل طبعا. او قصير يا علي. كمل، وايه تاني؟ مش قصدي يا بابا، بس فكره ان الناس تيجي تعيش معانا دي فكره مش سهله. وبعدين ايه بقى، هيبقى ليهم نصيب معانا كمان؟ البيت ده ملكي انا وزينب اختي وبس، وانا من حقي ساعتها. هو انت واقف قدام ايه يا عم علي؟ انت عايز تدخل علينا 4 بنات يعيشوا معانا؟ دول يحلوا لنا يا بابا. وانا مش مخلف حيوانات يا مراد. انتوا متربيين ولا ايه؟ لا هو مفيش ولا ايه دي خالص يا ماما. انا يا ستي موافقه انك تتجوزي، حقك، دي حياتك، اعملي اللي انت عايزاه. بس زي ما هو حقك ان انت تختاري حياتك، انا كمان حقي ان انا اختار حياتي. فانا يا اما هتجوز هيثم وهسافر معاه، يا اما هروح اعيش عند بابا. برضه بتردي من غير ما تفكري. هو ده الرد اللي انا استحقه بعد كل اللي عملته؟ طب يا شيخه فكري شويه، بلاش تفكري، حسي. انا افكر لما تبقي بتقولي كلام منطقي، وبلاش اقولك على احساسي عشان ما تزعليش. وانا لو كنت اتجوزت وانتوا صغيرين كنتوا هتقولوا كده برضه؟ انت محدش قالك ما تعمليش كده. ده جزاتي؟ فكرة ان انا اسيب حياتي واوضتي وتفاصيلي كده بسهولة ونروح نعيش في بيت راجل هو واولاده، ده منطقي بالنسبة لك؟ ما هم هيبقوا اخواتكم والبيت كبير. انتوا هتعيشوا معايا في نفس الدور وهم في دور تاني، وكل واحدة فيكم ليها اوضتها. انت عايز تقعد علي وطاهر في اوضه وانا ومصطفى في اوضه عشان هي وبناتها كل واحد تقعد في اوضه لوحدها؟ ما تاخدوا الاوضه اللي فوق اللي في الروف واللي جنبها. انا بس مش عايزكم تطلعوا دور انتوا واقفين زياده. على ايه؟ على اوضه فوق ولا اوضه تحت؟ انا واقف على حاجه تانية خالص الصراحه. انت ازاي قدرت تعيشنا خدعه انك عايش على ذكرى ماما، وان هي لو كانت عايشه كنت هتفضل بتحبها عشان امي اتظلمت منك وهي عايشه؟ ما انت عملت ايه دلوقتي؟ ظلمتها وهي ميته. انا حافظت على كل حاجه سابتها لي، ولو الوضع كان مقلوب وانا اللي مت كان من جوايا هتمنى انها تتجوز علشان ما تعيش لوحدها. انا ما عملتش كده، انا فضلت لوحدي لحد ما قابلت اللي تستحق تكون مكانها. مفيش حد يستحق يبقى مكان امي.
مفيش زيها. انا عارف ان مفيش زيها، وانا مفيش زيي بالنسبه لكم على الاقل. انا عمري ما عملت حاجه وحشه لحد فيكم في حياتكم. مستخسرين فيا ان انا احب؟ انا عمري قلت لك ازاي تحب؟ كنت دايما بحط نفسي مكانك. حطوا نفسكم مكاني. ما تصاحبها ولا ترافقها، احنا مالنا احنا. والله هنخلص من حوار الفكسان ده. يلا يلعن ابو بيتك انت هو رباية واطي يا واطين يا سفلة، جاتكم القرف فيكم وفي عيشتكم تفوق عليكم. اتجوزي براحتك وروحي عيشي معاه، انا هقعد هنا. وانا بعتلنا بقى شغاله تيجي تعيش معانا تعملي لنا اللي انت كنت بتعمليه. انا قيمتي عندك شغاله؟ انا شغاله بالنسبه لك؟ احنا مش هنسيب بيتنا يا ماما. بعدين انا مش فاهمه انت فرقتي ايه عن بابا؟ بتلوميني ليه بقى؟ زي ما هو سابنا زمان انت بتسيبينا دلوقتي. ابوكي مين؟ ابوكي مين اللي بتقارنيني بيه؟ فرقتيش كتير عنه على فكره، انت بترمينا دلوقتي زيك زيه بالظبط. انا مش عاوزه اتجوز، يغور قلبي ويغور احساسي قدام اللي انا شايفاه فيكوا دلوقتي. انا ما كنتش فاهمه، بس انتوا بجد فوقتوني. غوروا من وشي، غوروا من وشي. انا اكتشفت ان انا ما ربيتش حد فيكم. عارفين انتوا عملتوا فيا ايه؟ انتوا زلزلتوا الارض تحت رجلي، غيرتوا كل اللي انا كنت مصدقه. انا كنت مصدق ان عكس الحب هو الكره، لكن لا، عكس الحب هو الأنانية. الأنانية أصعب من إنكم تكرهوني. واحد طماع، واحد عامل نفسه فنان وبيحس وهو جاحد، واحد ما بيفكرش غير في راحته هو وبس. حسبتي فيكم كلها طلعت غلط. كل اللي عملته معاكم كان غلط. زرعتي بارت على رأي أبوي الله يرحمه. يا ريتني كنت مكان أمكم. خسارة. يلا سيبوني لوحدي، سيبوني لوحدي. يلا. خالو. صباح الفل. ازيك يا لولو؟ ازيك يا روحي؟ عامله ايه؟ تمام؟ الحمد لله. الحمد لله.
كويس ان انتوا كلكم موجودين. ازيك يا خالو؟ ازيك يا خالو؟ ازيكم؟ عارف الحي السادس يا عم ناصر؟ عارفه يا حمزه. اللي في مدينة نصر مش اللي في اكتوبر. عارفه يا حبيبي. في هناك نادي اسمه نادي مدينة نصر. كنت بلعب انا كورة هناك، فريق 15 سنة. ما شاء الله. كنت بلعب سيرد باك، اللي هو بيوقف كل المهاجمين ويسيب كل اللعيبة. في ماتش بقى من الماتشات الواد المهاجم ياخد الكورة ويلف، ياخد الكورة ويلف. قلت طب اعمل معاه ايه ده؟ قلت اكعبله. عارف ايه اللي حصل يا عم ناصر؟ ايه اللي حصل؟ اتكعبلت انا. وعنها وصليبي. يا ساتر يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اقعد يا حسن، اقعد. وادي الحلاقه تمام التمام. تسلم ايديك يا عم ناصر. ربنا يبارك فيك. نعيمه. الله ينعم عليك. طبعا انتوا عارفين قد ايه انا وناديه كان في بينا خلافات في تفاصيل كتير. هي طول الوقت رفضاني وقاسي عليا في حكمها، ودايما شايفاني سلبي، وانا شايفها طول الوقت جامده معايا ومعاكم، لدرجه ان اخر مره اتخانقنا حرمتني منكم. فاكرين اخر مره لما خرجتكم وسرنا مع بعض؟ كان يوم حلو قوي. هو انا ليه حاسه من طريقه كلامك والمقدمه دي ان انت موافق يا خالو؟ وانت يا بنتي على طول فاهمك تقيل كده. موافق بس؟ انا متاكده ان ماما عارفه ان انت هنا اصلا يا خالو. ماما ما بتعرفش اي حاجه يا هند، واكيد انا مش محتاج اكذب. ويا ريت بقى تكبري شويه وتعقلي علشان اعرف اتكلم معاكي، وبلاش لعب العيال ده. والله انا بقيتش عارفه بقى مين اللي عيل الصراحه. احترمي نفسك يا هند. انا ما اقصدكش انت يا خالو، انا اقصد ماما. وبرضه مش هسمح لك تغلطي فيها. انا عارف ان انتوا اتفاجئتوا من اللي حصل، يمكن عشان ما كانش فيه مقدمات، بس برضه مش هسمح لكم تغلطوا فيها. نادية عملت علشانكم اللي ما تعملش. لا هي عملت اللي اي ام المفروض تعمله. وكان ممكن تعمل زي اي ام تانية، تتجوز وتجيب لكم اخوات، بس هي ما عملتش كده. نادية كانت صغيرة يا جماعة. انت بتقول كلام شبه كلامها قوي على فكره. انا مش فاهمه، هو احنا بنتساوم وهنتزال على قرار هي خدته علشاننا؟ يا حبايبي انتوا لا بتتساوموا ولا بتتذلوا. طب خليني بقى اقول لك الكلام الجديد. لا انا مش عايزه اسمع. هند ما ينفعش كده. انت عندك استعداد تسمعي، انا ما عنديش. طب ممكن تبطلي توتر شويه بعد اذنك؟ انت فاكرني طبعا ما بحبهاش، بس والله انا روحي فيها. انا عارف ان انت قلبك طيب وبعبعت كلامه، بس حد فيكم يعرف قلب نادية من جوه عامل ازاي؟ نادية قلبها ناشف، مش راسها بس اللي ناشفة. انا كل مرة كنت اتخانق معاها كنت اقول لنفسي يا سلام لو الحب يدخل قلب نادية هتتغير. وصدقوني انتوا اكتر حد مستفيد لو نادية حبت، هتشوفوا واحدة تانية خالص. ده انا في الكام يوم اللي فاتوا دول شفت نادية تاني خالص. حبيبتي كانت فرحانة مش عارفة تخبي. والحب بيعمل كده في الواحد، واعتقد انتوا فاهمين انا اقصد ايه. ليه تقولوا لا على حاجة لسه ما جربتوهاش؟ مش يمكن هي تقول انه ما ينفعش، بس ما تكسروش بقلبها. احنا ما صدقنا انه يتغير. انا مش عايز منكم رد، عايزكم تفكروا كويس. وعلى فكرة انا مش هقعد اقول لكم ان انتوا محتاجين حسن يبقى في حياتكم لانه اب. وعلى فكرة بقى هو اب جدع جدا وهيصاحبكم اكتر من نادية. وبعدين بدل الخنقة اللي انتوا قاعدين فيها دي، مش يمكن حياتكم تتغير لما يبقى معاكم. انا مش هقعد بقى اقول لكم ان انتوا محتاجينه. على فكرة انا كنت عايز ابعت لكم ايهاب هو اللي يتكلم معاكم، علشان انا سلبي ما بعرفش اواجه زي ما نادية بتقول. بس انا بقى قررت اني ما بقاش سلبي واني اجي واتكلم معاكم. على فكرة انا اول مرة اعمل كده في حياتي، زي ما نادية اول مرة تحب. فكروا كويس وما تبصوش تحت رجليكم وحطوا نفسكم مكانها.
بابا انا عايزك. وانا مش عاوز حاجه. هو احنا عايزين نتكلم معاك، ممكن من فضلك تسمعنا؟ من فضلكم انتوا سيبوني لوحدي دلوقتي. وانت ما سبتناش لوحدنا ليه زمان؟ عارف لو كنت سبتنا كنا سبناك. مش ذنبنا يا بابا انك عودتنا على الصراحه. وعلى فكره مش غلط ان احنا نقول لك كل اللي جوانا حتى لو كان وحش. قولوا كل اللي حاسين بيه يا اولاد. طلعوا كل اللي في دماغكم وقولوا كل افكاركم، وانا دوري بس ان اسمع وما ازعلش من اي حاجه قلتوها. ما تحوشوش حاجه جواكم عشان مع بعض نحاول الوحش يبقى حلو. مش ده كلامك؟ وانا صغير كنت فاكر اني لما اقعد العب في اوضتي اهم بكتير من ان انا اقعد اذاكر. بس انا كان عندي اب بيتخانق معايا وبيبقى مصر ان انا اقعد اذاكر عشان ابويا بيحبني اكتر ما انا بحب نفسي. احنا عمرنا ما شكينا في حبك لينا. احنا حطينا نفسنا مكانك وفهمنا. احنا اسفين. انا موافق. وانا كمان موافق. متخيل هقول لك ايه؟ ممكن تكون مستغرب ان احنا رجعنا في كلامنا بسرعه، بس احنا اصلا رفضنا برضه بسرعه. بس لما فكرنا لقينا ان وانت سعيد احنا كمان هنبقى سعداء. انا موافق. وانا موافق. لما فكرتوا بس ولا لما جيت لكم يا ولاد اخويا؟ على فكره بقى انا كمان موافقه يا ابو علي.